كما تشاهدون يا اخوان، سلام الله عليكم. اولا كما تشاهدون هذا هو الجسر المعلق في مدينة سان فرانسيسكو في كاليفورنيا. احنا في منطقة ال downtown في سان فرانسيسكو. فراس، شو اسم المنطقة هي عمي بالضبط؟ اشرح لنا. هاي عبارة عن San Francisco Bay، هاي ال bay اللي هو عبارة بالعربي خليج سان فرانسيسكو. الجسر المعلق هذا بسموه Bay Bridge، اللي هو الجسر الخليج سان فرانسيسكو. و هذا يعني مش محيط ولا بحر، خليج سان، هذا خليج، هذا مش خليج سان فرانسيسكو يا اخوان، هذا خليج سان فرانسيسكو. عم بيكون على الناصية الثانية. سان فرانسيسكو عبارة عن 7 mile بس، فقط 7 mile كل المدينة. بحدها من 3 جهات الماء، عشان هيك سموها الخليج. من الجهة الغربية زي ما بيقولوها، المحيط الهادي اللي هو ال Pacific Ocean. عندك هون الخليج الامريكي، خليج سان فرانسيسكو. كل الاحترام عم فراس. ابو المجد، صباح الخير عم مجد. يسعد صباحك. عرفنا عليك يابا. مجد ابو سمية من ابو كش رام الله. مجد ابو سمية من ابو كش رام الله، فلسطين. والله كل الاحترام عمي لك ولكل دار ابو سمية في ابو كش. اخونا مجد شافنا على ال live مع اخوي فراس واتصل علينا وحب يصب على العم كيمو ويتعرف على العم كيمو ويشوف العم كيمو. واهلا وسهلا اخوي ابو سمية، حبيبي انت وكل اهل ابو كش وكل الشعب الفلسطيني على عيني وراسي وتاج راسي. يسعد صباحكم جميعا من خليج سان فرانسيسكو مع هذه الكاميرا الصغيرة التي تنقل لكم الأحداث أينما ذهبنا وأينما جئنا مع أبناء الشعب الفلسطيني. زي ما انتم شايفين كمان السفن هون، هي السفن هون في نص الخليج. خلينا نعمل zoom شوي هيك نقربهن. أيوة، هي سفينة، هي تنتين، هي 3 4 5 6 7 سفن مبحرات. مش عارف هذول بحملن بضاعة، بجيبن بضاعة، والله ما نعرف شو قصتهن بالضبط. يعني أكيد سفن تجارية راح تكون. وهي المنظر هيك كمان مرة بنلف كمان جولة، وعلى المدينة وعلى ال downtown وعلى الشباب الحلوين. حبيبي عم فراس يا عم كيمو، منور. واحلى ابو سمية والله. وهي الجسر المعلق كمان مرة طلعوا، سبحانك يا رب، معلق في الخليج. طلع بحطوا له قواعد، هاي قواعد الجسور طلعوا. ويعطيكم العافية، خليكم معنا اليوم.